الخوت ومرحبا بكم في épisode جديد من Food Board. واليوم l'épisode شوية spécial في l'édition spéciale ديالنا ال World Cup. Bien sûr ديما معايا شعيب وغتكونوا ولفتونا في l'écran ديالكم بالبودكاست ديالنا. مرحبا بك شعيب. ميرسي نجلاء. اليوم كاين الصهد بزاف. والصراحة ال canicule راه على كل شيء دابا حاليا. عالم الله بالناس اللي كاينين في ميريكان هاد الساعات. Oui, surtout اللعابه اللي غيلعبوا مثلا مع 12 النهار ولا هذا. تفرج في بلجيكا هذيك المرة راه مسكين. شي دي بروين. مسكين دي بروين راه مات. En fait, l'idée ديال l'épisode اليوم باش نشرح لهم le concept plus, c'est que انا اقترحت واش بامكان شعيب يعطينا رايه في les joueurs اللي دخلوا من المغرب ولا اللي لعبوا مع المنتخب ديالنا في les deux matchs الاولين. Pour le moment عندنا رصيد ديال les deux matchs اللي تفرجنا فيهم et bien sûr تعطينا une notation لكل لعاب، شنو هي الحاجة اللي عجبتك فيه، شنو هي الحاجة اللي كتقدر تكريتيكي فيها. OK. وحتى نتوما bien sûr الا ما عجبتكم شي حاجه، الا ما متفقينش مع شي راي، الا عندكم شي قراءة اخرى، parce que كره فيها بزاف ديال القراءات، ما تنساوش تحطوها لينا في les commentaires باش نتناقشوا اكثر وندفعوا la réflexion, on pousse la réflexion encore plus. غادي ناخذ la liste. Bon, حنا حافظين اللعابه، نديرو داكشي ديال الرسميات ولا بلاش؟ بلا ما نديروهم، صافي حنا عارفين. يلا سير. يلا. نبداو على بركة الله. نبداو على بركة الله وغندويو على le 11 ديالنا بعدا، après ندويو على ال banc شكون كيدخل منه. Oui. Pour toi بونو، نبداو حنا بالحارس ديالنا. ياسين بونو. من بعد ما شفت deux matchs، الماتش الاول contre البرازيل والماتش الثاني contre اسكتلندا. الماتش مع اسكتلندا ما قاسش كواري بزاف، زعما ما قاسش كواري اللي جايين من اسكتلندا، ما كانش عليه خطر. Mais في الماتش ديال البرازيل كان très intelligent في ال retour اللي عطاه ديوب، عطاه كسيده وخرج quand même مسكين. كسايد. عطاك كسيده جرى عليها بزرب من رافينيا ومشى حيدها، انتحر عليها. سوفانا عاوتاني من شي جوج كويرات. Donc من هاد le côté بونو il est excellent كيف عادته ك gardien. وشنو هي الحاجة اللي بالنسبة لك؟ الحاجة الوحيدة اللي عندي عتب عليها هي la relance وال build-up. بونو n'a jamais été très fort. Le point fort ديالو ما عمرو كان هو رجليه، donc هذه حاجة ما نقدرش نكريتيكي عليها. Mais كنتمنى انه يثيق في راسو شوية اكثر. راه gardien واعر، من احسن les gardiens في هاد la décennie الاخرى، زعما حتى على l'Europe كامل. الا جيتي تشوف راه دا 3 Europa League مع سيفيا، راه وصلنا لل demi-finale بسبب تصديات اعجازيه في les penaltys. هو كان عنده دور كبير في كاس العالم 2022. Donc la note globale, je pense, je dirais شي 7 sur 10 حاليا. D'accord. Tu veux carrément le noter بالارقام؟ لا، je pense غادي نوحل الا درت بحال هكا. لا، ما عليناش، المهم مزيان. دير حسن. مزيان. بونو غنعطيه pouce en l'air، غنعطيه deux pouces en l'air. صافي، عطينا واش هذا ولا. Donc ندوزو les axes centraux ديالنا. ما غندويش لك على واحد حيت déjà شفناه في l'épisode اللي قبل، ما مقنعكش بزاف. غندوي على باش ما يتقلقش ديوب، ما تقوليش سميتو باش ما يتقلقش علينا ديوب. ندوي بعدا على شادي رياض. Impeccable, impeccable. Je pense j'étais l'un des gens اللي كان كيتسائل واش شادي رياض واجد انه يتسيليكسيونا في المونديال. صراحة كنت كنقول ياك ما المدرب دار غلط انه سيليكسيوناه. Vu que كان blessé وكان يلاه رجع لعب la finale مع l'équipe ديالو. Je pense من يامات بن عطية ما شفتش un défenseur مزيان في المغرب. كاين سايس aussi, mais زعما je parle في le niveau. الا جيت غنحط شادي رياض تبارك الله، الا كنت غنحكم عليه في هاد les deux matchs, il est excellent. Super. Il est excellent. Donc ما عندك حتى حاجة تكريتيكي فيها؟ حتى حاجه. Défensivement ديما كاين. كتحس بيه خدام، ما كتسمعوش، فهمتي، داكشي الدق والسكات. Défensivement ديما كاين في les bonnes places. فين ما كيبغي شي واحد يديماري في ظهره كتلقاه déjà قارية وراجع كيريكوبيري. Les tacles ديالو clean، مازال ما خد حتى صفرة، ما كيبروفوكيش des fautes. لعاب اللي la relance ديالو خياليه، ballon au pied, il est excellent. Deux pouces en l'air عاوتاني تا هو. دابا غندويو على l'élément اللي عزيز عليك بزاف، عيسى ديوب. Ouais, alors عيسى ديوب. الحاجة اللي بعدا مزيانه؟ اول حاجة ما عندناش des défenseurs مزيانين في ك sélection. جوج البلايص اللي je trouve ما عندناش بزاف ديال les talents. Tu parles de l'axe central ولا tu parles لا، l'axe, bien sûr. دابا défenseur central، على les centraux. على les centraux, je pense les deux positions اللي عندنا فيهم نقص في اللعابه هما l'avant-centre neuf classique و les défenseurs centraux. OK. Donc بالنظر شنو عندنا. في هذاك le poste، راه ديوب راه ماشي عيان، راه ديوب من les défenseurs اللي مزيانين، من les options اللي مزيانين على الورق. اه donc كدوي en général، ما كدويش على التشكيله. غندخل في التشكيله. على الورق راه ما عندناش شي حاجة خيار اللي غادي نحطوها، mais في les deux premiers matchs علامة استفهام كبيرة على ديوب ballon au pied. السيد عنده نقص كبير في بناء الهجمة من الخلف، في les passes، ناقص في les passes، ما كيعرفش يدوزيهم مزيان. Les relances ديالو ديما للفرقة adverse ولا لل touche. السيد vraiment il panique beaucoup. واش كتحس بيه perturbé؟ واش ماشي حيت اول Coupe du Monde ديالو مع l'équipe؟ Je pense c'est pas juste ça. je pense الا جيتي تشوف la saison ديالو مع فولهام، راه السيد تقريبا ما لعبش. اه d'accord. راه ما لعبش. Donc c'est juste le fait que دخل directement مع la compétition. Il y a manque de compétition كبير عند ديوب، حيتاش en termes de qualité راه vraiment مزيان. الا جيتي تشوف les saisons ديالو d'avant، راه ك défenseur راه مزيان، غير هو كاين علامة استفهام، واش فاقد الثقة في راسو، واش خايف اكثر من القياس. je pense que c'est plus un travail mental اللي خصو يدار معاه، انه يقدر يثق شوية في راسو، وان شاء الله يعطينا ما احسن. mais pour l'instant، démarrage ديال la coupe، c'est un pouce vers le bas. OK d'accord. ندويو على الحاج مزراوي. الحاج مزراوي، تبارك الله تبارك الله. شنو هما الحوايج اللي بالنسبة لك مزيانين؟ واش عندك شي حاجة تكريتيكيها ولا تا هو بحال شادي رياض؟ لا، اول حاجة حيت شفت من l'expression ديال وجهك c'est que بحال شادي رياض il est excellent. oui، اول حاجه مزراوي tellement كيلعب مزيان ك arrière gauche que كتنسى انه ال poste ديالو راه ماشي هو هذاك de base. اه oui، c'est vrai. tellement كينضي ديك البلاصة كنت كتقول هذا راه واقيلا arrière gauche de formation واخا droitier. شفتي ديك اللقطة اللي justement بزاف اللي داروها en animé ولا en super héros، فاش كانوا جوج ديال اللعابه ديال l'Écosse؟ هادشي راه تبارك الله. non، تبارك الله. كيف قلنا الى عقلت مزيان في الحلقة الاولى، كيف قلتيها، je pense هو اللاعب le plus régulier. Le plus régulier، تبارك الله، ديما le niveau ديالو مزيان مع المنتخب. تبارك الله تبارك الله، لعاب كيعرف exactement، défensivement مجهد ك arrière، défensivement مجهد، و l'apport offensif ديالو تا هو مزيان. اش غتكريتيكي مزراوي؟ ما عندك ما تكريتيكي فيه. صافي، donc excellent، deux pouces vers le haut. excellent. ندويو على حكيمي. c'est très mitigé حكيمي، ال départ ديالو c'est très mitigé. علاش؟ حيتاش حكيمي ça reste un grand nom، هو احسن arrière droit في العالم حاليا، deux Champions League متابعين مع le PSG. je pense que ses problèmes personnels malheureusement واصلين ليه. Tu penses que زعما c'est un truc mental؟ Je pense que c'est un truc plus mental que physique، حيتاش هو quand même بلا بالون كيعاون بزاف. الا جيتي تشوفي l'action ديال البيت ديال الصيباري، حكيمي دار un très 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 bon travail انه ياتاكي les demi-espaces. هو offensivement صراحة tu trouves que déjà ديما، ماشي غير مع المغرب mais même مع PSG، offensivement il a des apports اللي و défensivement normalement كيعاون ب la vitesse ديالو، ولكن تاكسبوزا غير ما مرة في ال retour ما كيرجعش في الوقت، كي obliger على اللعابه يروبليو عليهم في بلاصتو. الصراحة شفنا شوية بطيء par rapport الحكيمي اللي كنعرف. exactement، في ال retour ديالو ما كيكونش aussi. peut-être عاوتاني حيتاش parce que c'est le capitaine و c'est l'un des éléments les plus importants في المغرب، حيتاش مع ال PSG اللي جيتي تشوف راه داك ال couloir راه طالع هابط فيه. Mais دابا كيتقال شوية في ال repli. واش c'est physique؟ واش حيتاش لعب بزاف د الماتشات ويلاه راجع من توعيته؟ je sais pas. Mais Hakimi، il peut mieux faire. Donc بالنسبة لك يقدر يكون احسن كاع. Il peut mieux faire. Hakimi avec plus de préparation. Il peut. ولكن اه d'accord. بحال هكا. OK، donc باقي مازال باغي تشوفوا في la compétition شنو غادي. Ouais، moyen. Moyen، je dirais. d'accord، نوصلوا ندخلوا ال milieu ديالنا. les deux milieux terrain ما غاديش ندوي عليهم حيت غنعطيهم 10 على 10، بوعدي والعيناوي، ما عنديش اش ندوي عليهم، مستحيل. الماتش الاول كان ديال بوعدي، الماتش الثاني كان ديال العيناوي. en fait بجوجهم كانوا مزيانين، mais c'est juste que اللي كانوا très très remarquables فيهم بوعدي. غنخدم معايا l'éditeur، عافاك حط هذيك التصويره ديال طوم اللي محيدين اللي مقرعين اللي هادشي، هاد التصويره اللي غتشوفوها دابا هنا، هذا هو العيناوي مسكين في كل ماتش. ولكن les deux milieux ديالنا impeccables. après je ressens vraiment que راهم فاهمين، حيت في الماتش ديال l'Écosse مثلا كان يا اما واحد كيطلع والاخر كيبني ليه، اما العكس، الاخر اللي كيدير هذا. donc je pense que كاين حتى واحد la complicité، نقدروا نقولوا حتى واحد التفاهم بيناتهم. tu fais très bien de le dire، حيتاش انا je trouve que les rôles ديالهم c'est plus بوعدي كي récupérer، كيعطي الكره للعيناوي، العيناوي كيلعبها verticale. C'est vraiment, j'ai vu هادشي بزاف مع الماتش ديال البرازيل où ils sont vraiment très complices. Et en fait, في الماتش ديال l'Écosse, j'ai vu aussi que كيتقالبوهم des fois. En fait, ça dépend de la position ديال اللعاب, ça dépend كيفاش ضاغطه l'Écosse, ça dépend بزاف د الحوايج. Mais شفتهم en fait كي alternaو. مره هذا مره الاخر مره هذا مره الاخر, et en fait ça paraît que vraiment راهم فاهمين مزيان حيت ما كتحس بحتى شي غلط. Tu vois, ما كايناش وقيته اللي بوعدي غيبغي يعطي كره للعناوي وما كتصدقش ولا عناوي كيبغي يعطي كره لبوعدي وما صدقاتش. Tu vois, ils ont une justesse technique, ils récupèrent beaucoup de balles, ils sont très généreux في l'effort physique. تبارك الله زعما تبارك الله انا عندي une satisfaction من ال milieu terrain ديالنا هو اللي خليني تايق في المنتخب بزاف. D'accord. ندويو على الخنوس vu que remplaça لينا زلزولي اللي كان un de nos éléments les plus importants و dangereux بالنسبه للناس genre les équipes adverses اللي كانوا غيكونوا معنا. بالنسبه لك الخنوس واش عمر بلاصه un ailier gauche حيت هو de base ما كنشوفوش بزاف مع المنتخب؟ Oui, ما كنشوفوش بزاف انه ailier gauche. واش بالنسبه ليك il a bien fait le rôle واخا هو ماشي le poste ديالو الاصلي هذاك فين كيرتاح le plus ولا بالنسبه لك quelque chose اللي خصك مازال خصو مازال يخدم عليها؟ Honnêtement, je pense c'est le mondial de la confirmation de الخنوس. كنا عارفين بلي راه c'était un espoir, l'un des plus grands espoirs mondiaux. تبارك الله في هذا le mondial il arrive à confirmer, surtout le premier match ديالو contre le Brésil. شفناه everywhere فين ما درتي كتلقى الخنوس مدابز مع شي لاعب كي récupérer لي كره. المهم يسمحوا لي على ديك الكره اللي ضيع. يلاه كنت غنقول هذه اللي كنت غنقولها. Le seul point اللي نقدر نعاتب عليه هو la finition. مع اسكتلندا ça marche, مع une grosse équipe ça pardonne pas. الا زقلتي هذيك غيتماركا عليك. غيتماركا عليك. Mais globalement, je suis très satisfait de الاداء ديال الخنوس, je suis très satisfait الحمد لله, il est bon. D'accord. ندويو على ابراهيم دياز. Statistiquement, tu n'as rien à critiquer عند Brahim Diaz حيت ses deux premiers matchs, deux assists. Connexion très bien مع Saibari. Je pense qu'ils arrivent très bien à combiner ensemble. الحاجه اللي كتلام على ابراهيم دياز واللي je pense كاع المغاربه كاملين كيلوموا عليها هي الحسد كيلعب راسو. وكيجن كره. كيلعب راسو كيلعب ديال راسو ما لاعبش لحد الان في المونديال لحد الان في المونديال مازال في la Coupe d'Afrique في les matchs الاولين كان كيلعب مزيان. هاد المونديال كيلعب ديال راسو بزاف. ما كي il cherche beaucoup à s'affirmer من دابا je pense que المشكل اللي دار في كاس افريقيا je pense باقي تابعو كيقول مع راسو خاصني ندير شي حاجه extraordinaire باش يلاه المغاربه يدوزو ديك البانينكا وما يبقاوش يتفكروها. Je pense il est bon techniquement. ما عندناش ندوي ابراهيم دياز كيلعب في الريال راه داوي على راسو techniquement. Ok, donc à part الحسد والانانيه, tu dis que c'est un pouce bleu, c'est juste que ما غيوصلش للثاني الا ما كانش efficace وما طلقش كره شويه. Oui, exact. Je pense خصو يخدم شويه على اللعب الجماعي فردي اكثر من القياس هو. Ok, d'accord. غندوي على اوناحي. اوناحي الماتش الاول il a pas existé باش ما ندرقوش الشمس بالغربال. الماتش الثاني, surtout en deuxième mi-temps, كان حلقه ربط مزيانه بين ال milieu terrain ديالنا والقدام تبارك الله ما حبسش. كلا الكازا. Surtout en deuxième mi-temps, c'est ce qu'on veut voir. هذاك هو اوناحي اللي باغي نشوفو هذاك هو ال numéro ocho مدريميا هذاك هو ال numéro ocho مدريميا. شاف راسو مع البرازيل و الحاجه اللي تقدر تصدمك هو انه اوناحي يقدر يعطي même اكثر. Bah oui, شوف parce que c'est l'un des meilleurs joueurs, c'est l'un des meilleurs joueurs techniquement في زعما technique ك technique. Je pense c'est l'un des meilleurs joueurs اللي عندنا. Il peut mieux faire, bien sûr, mais je suis déjà satisfait de son deuxième match, beaucoup plus que son premier match. Donc كيف قلنا. Je pense on l'est tous parce que حتى المدرب في الندوه ديالو الصحفيه à part ما خرجوش, mais même في الندوه الصحفيه ديالو في الاول قال لهم اناحي هذا زعما راه غيدير احسن, voilà فهمتك بلا ما تلوموه بلا ما ديروا عليه une pression في الميديا parce que quand même راه اللعابه عندهم تليفوناتهم راه غادي يشوفها غادي يمرض mentalement. Mais aussi في الندوه الصحفيه من وراء الماتش الثاني il a dit que شفناه اوناحي زعما انتم راه شفتوه quand même. Donc كتشوف حتى المدرب il a remarqué ça et c'est très très bien. Alors, dernier élément اللي بقى لنا في ال 11 اللي كتدخل من الاول ديما c'est سيباري الهداف ديالنا. سيباري je pense هو ال MVP ديالنا حاليا هو احسن لاعب شفتو في المغرب حاليا. C'est une belle revanche pour سيباري اللي critiqua الجمهور المغربي بزاف. Tu penses pas que سيباري مع الوهبي اكتسب les qualités? ديال un neuf، واخا هو كيلعب faux numéro 9، mais زعما الا اكتسب des qualités d'un neuf، واخا c'est pas هادشي اللي كنت باغي ندوي عليه. Je me souviens انه الماتش الاول اللي حطوا الوهبي ك faux numéro 9، il a essuyé beaucoup de critiques من لا هو لا المدرب d'ailleurs. Mais je respecte beaucoup وهبي اللي بقى محافظ على، il sait que ça va pas marcher du tac au tac، راه ماشي غادي يديرها صافي، راه c'est pas غيولي faux numéro 9. Je pense que دابا il est en train de fermer toutes les bouches اللي تحلوا عليه. الصباري، quel geste بعدا في ال but الاول باش انك تلوبي اليسون بهذيك البروده ديال الدم، c'est le geste ديال un numéro 9 قتال في la surface. وثاني حاجه، contrôle orienté من البالون اللي جاي من عند دياز، كيفاش قاد على رجلو، كيفاش شاف وفهم بحال راه غادي يدير ال passe، وفي الاخر خبطها خبطها الجول، ما شاف فيها والو. Donc pour toi, c'est trois pouces bleus. Ah oui, bah, Saibari, je trouve que c'est notre meilleur joueur avec Bouaddi. Et donc les éléments اللي بقاو لينا، c'est plutôt ال bench. انا غنجمعهم لك en général. قول لي شكون هو احسن لاعب بالنسبه لك من ال bench اللي كيدخل وكيعمر بلاصه هذاك la personne اللي كيرومبلاسيها، OK؟ وشكون هو الواحد اللي بالنسبه لك المدرب ما خصوش يعاود يدخل؟ الرحيمي. D'accord، علاش الرحيمي؟ ما تكعوش عليا الرجاويين، الله يرحم الوالدين، mais راه الرحيمي. انت رجاوي؟ اه bien sûr، انا راه رجاوي، ما تكعوش عليا، ولكن الرحيمي راه ما ما عاطيش مع المنتخب بالنسبه لك، ولا possible ما كاينش ماتش ما بين هاد الجوج اللي غادي يبين les qualités؟ Peut-être il est mal positionné, je sais pas. Et donc pour clôturer, je pense que هذا هو الراي ديالك في les 11 ديالنا. صافي، كلمه اخيره؟ ايوا، c'était quick fire على الاخرين، ما خديتش الوقت انني نديطاي بزاف. هي حاجه في على ال bench. آه، حاجه في ال bench هو انه راه ما دخلوش، ما لعبوش assez de minutes باش اننا نحكموا عليهم. الحاجه اللي ما غاديش نعاتبهم عليها هي انهم حيت انا راه شفت مرابط بحال دار فيه شادي رياض. اه، دابز مع شادي رياض، oui، mais زعما داروا une belle entrée، زعما ما تفهمونيش غلط، mais داروا une belle entrée، mais il y a une très grosse différence de qualité. ما بين ال 11 ديالنا وما بين Je pense que autant sélectionner les 11 مزيان، autant ال bench كان شويه ناقص. Ouais, y a des problèmes niveau banc de touche. على اي، هذا راه الراي ديالي. ما تنساوش دابزوا معايا في les commentaires، قولوا لي شنو اللي بان لكم مزيان، شنو اللي ما بانش لكم مزيان. انا je veux bien، ما تعرف نكون ما شفت شي حاجه ولا شي détail لوبيت ولا هذا. Je voudrais bien انكم تقولوا لي واش كتفقوا ولا كتختلفوا معايا في les commentaires. ومن هذه غادي نقول لكم ما تنساوش حتى ديروا like، تابوناو la chaîne باش يوصلكم كل جديد، وغنتلاقاو ان شاء الله في épisode جديد من وراء الماتش ديال هايتي. ديما مغرب. ديما مغرب.